فدايما بحس ان القماش هو روح اي بروجكت، لكن ده ما يشترطش ان انا لازم اخد الانسبيريشن من القماش. يعني احيانا باخد الانسبيريشن من البيس اوف فurniture، ابقى متخيله دي محتاجه قماشه عامله ازاي، واحيانا من اطلاعي وزي الاقمشه الرائعه اللي عندكم، يعني القطعه دي احسن حاجه ليها انها تتعمل بالتصميم ده، هي بتكون هي الانسبيريشن. بس دايما بفكر الناس ان القماش هو روح اي مشروع، يعني هو كتير قوي فعلا لما بقعد مع الفurniture manufacturing institutions بقعد يعني انصحهم ان فعلا مش دايما عشان ابيع دايما ابص لحته القماشه الارخص او بالزبط. القماشه انا في الاول في الاخر القماشه دي هي اللي بتبيع الطقم من الاخر. بالزبط. انت مهما تقول للزبون انا حاطط ميموري فوق وحاطط كذا وحاطط كذا وحاطط كذا، ولا هي القماشه اللي بتبيع. بالظبط. وبحترم قوي فعلا في الناس اللي بتحط القماشه تبقى غنيه، مش شرط تبقى غنيه كفلوس ان هي تبقى غاليه، لا، لكن تبقى غنيه كشكل. يعني ما احسش ان انا حاطه قماشه صيني في الاخر في الاول بالزبط. في الاخر على الطقم بتاعي، ما احسش ان انا حاطه قماشه انا حاطط خشب غالي قوي وحاطط سفنج وحاطط مكلف، لكن اجي عند حته لو حطيت لون غلط، لو حطيت قماشه مش مناسبه للخشب الدهانات وكل الحاجات دي، الموضوع خلاص راح مني.